استاذ محمد. استاذ محمد. الو. ايوه يا فندم. ايوه. اتفضل يا فندم. بصي يا حضرتك، انا محمد اللي من فتره كنت بكلمك بخصوص مشكله بيني وبين خطيبتي، وطلعت معاكي في الحلقه وحضرتك عيطتي وكده، يعني بخصوص كانت خناقه بيني وبين خطيبتي. انا النهارده يعني بحب اشكرك، بس ان انا النهارده قريت فتحتي عليها ان احنا رجعنا، و بس حابب اقول لها ان انا ايه ده الخبر الحلو ده؟ انا افتكرت. ايه ده؟ الف مبروك. الله يبارك فيك. انا النهارده حابب بس اقول لها كلمتين. انا تحت البيت دلوقتي قبل ما اطلع. حابب اقول لها ان انا بجد بحبك، وما اقدرش استغنى عنك. انا عملت المستحيل يعني عقبال ما لقيتك. الله يسعدك. نهى، انت اجمل حاجه في حياتي. انا بجد انا عمري ما اقدر اعيش ثانيه من غيرك. زعلك يهون عليا ان انت اجمل حاجه دخلت حياتي من بعد وفاه امي، واجمل حاجه دخلت حياتي. يعني ربنا بعتك ليا قبل وفاه ابويا عشان تكوني ظهري وسند ليا. انا عمري ما هقدر ابعد عنك، انا من غيرك ولا حاجه. ربنا يكرمك، ربنا يسعدك ويتممها لكم على الف خير ويجعلها جوازة العمر. وانا هطلب منك طلب يا محمد، انت سامعني؟ تمام. سامع. انت طالع دلوقتي تقرا فاتحه؟ تمام. طيب حضرتك هترجع تاني للكنترول بعد ما تقرا الفاتحه. لو احنا لسه على الهوا تخشوا بقى نقول لكم كلكم مبروك. تمام. اتفقنا؟ اتفقنا. ربنا يبارك لك والف مبروك. انا عايز بس اقول لها كلمتين، ان انا عمري ما في واحده في يوم من الايام ملت عيني غيرك. حتى لو كنا بعيد عن بعض، انا بجد يعني مستعد اعمل اي حاجه عشان اشوفك مبسوطه وفرحانه. ربنا يسعدك يا محمد، ويا رب يا رب يرزق كل بنت واحده سوري عفوا واحد زيك وراجل زيك يحبها ويحافظ عليها كده ويبقى مصمم ان هو يتجوزها بالطريقه دي. محمد كان معايا في اول الموسم اللي فات، وكانت مداخله تليفون. انا افتكرت دلوقتي هو تقريبا الراجل الوحيد اللي عيطني في البرنامج، لانه كان داخل قد ايه كان مقهور يا حبيبي علشان هي سابته وهي بتتفرج علينا، فهو كان داخل يعمل هذه المداخله عشان هي بتتفرج علينا. احنا مش خرابين بيوت اهو. ها؟ اضرب صغروسه تانيه ده.